لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. سلام حبيباتي، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم وصفات مع احلام. ان شاء الله تلقاكم هذا الفيديو كامل بخير وفي الف خير. نرحب بالمشتركات اللي انضموا معنا جداد. حبيباتي الف مرحبا، نورتوني، نورتوا القناة. المشتركات تاعي نقول لكم حبيباتي نموت عليكم، ربي يعطيكم واش تتمناو. شكرا بزاف على الدعم المستمر. كي نقولوا فصل الصيف نقولوا افراح، عرس، bac. ربي يدوم افراحكم وكل وحده تقارع في مناسبة تاع فرح، ربي يدومها عليك وربي يسهل لك حبيبتي طريقك. اليوم حبيباتي على بالنا من جهة واحدة اخرى انه في الصيف يبس بزاف الكاطو، لكن جبت لكم هذه الوصفة اللي راح تشد مده طويلة وما راحش تيبس وتجي بزاف بزاف بنينه. هنا البنات جبتها لكم كذلك بتزيين مختلف اللي يعني كل وحده تزين بواش تقدر، الجود بالموجود. الراعي الرسمي تاع الوصفة تاعنا هو flan نواره. نحتاج علبة flan نواره، عندنا 3 صفار تاع البيض، ما تهيبوش البيض ماشي بزاف، راح نقول لكم كيفاش تخدموا به باش ما يتفتتش. عندنا كاس ناقص صبع من المايزينا، وعندنا نص كاس سكر ناعم وال moule تاع ال sablé و la vanille، وعندنا الكاكاو. طريقه التحضير تاعنا بزاف سهلة، لكن فيها واحد les détails البنات لازم تمشوا بيهم، وحتى هكا واحد l'astuce صغيرة باش يجي السابلي تاعكم ما هشيش. على بالنا باللي ال flan الحبات تاعو شغل هما حبات تاع سكر، هذوك الحبات شغل difficile باش يذوبوا. هذا علاش هنا راح يديلك وقت شوية زيادة par rapport على السابلي الاخر، parce que هنا لازم تذوبيهم، اذا ما ذوبتيهمش راح يجيك السابلي تاعك يابس. شوفوا البنات سابلي تاع ال flan من جهة يعني بزاف شباب يعطي بنه هايلة هايلة في الصابلي، يعني goût واحد اخر ويشد مده طويلة وهو طري. لكن من جهة واحدة اخرى اذا ما ذوبتيش دوك حبات السكر يجيك يابس، يعني كي تكوني تاكلي في الصابلي تاعك تستبنيهم. البنات اللي ما عندهمش الميزان عبرت لكم هنا بالملعقه يعني باش ما تهيبوش وتنوضوا تخدموه. Bon، جبت ال récipient تاعي درت فيه 250 غرام تاع زبدة. هنايا شوفوا البنات الكاس تاع السكر شحال بقى لي منه، درت 3 ملاعق كبار مملوءة مليح. عندنا هنايا 2.5 ملاعق من ال flan مملوئين ثانيك مليح، او اللي يكون عندها يعني تاع العلبة تشري علبة flan نواره 50 غرام، normalement دروك راهم يجوا فيه 56 غرام. Voilà، ودرنا 3 صفار تاع البيض. ما ننساوش حبيباتي رشه الملح، ملعقة كبيرة من الفانيليا، ونخلط جيدا جيدا بال batteur. شوفوا واحد 10 minutes وانتم غير تخلطوا بال batteur هكا باش هذوك حبات تاع ال flan يذوب. هذه الوصفة ال batteur ضروري يا البنات. Voilà، اللي ما بغاتش البنات الصابلي تاعها بذوق الشوكولا بغاتها بذوق الفانيليا، بلاصة ال flan chocolat نواره ديري flan نواره vanille، بغيتي fraise ديري fraise، يعني نتيا واش تبغي. من بعد البنات كيما كنت راكم تشوفوا يعني راني نخلط en même temps نقلع هذوك اللي راهم من فوق في ال récipient نهودهم، parce que هذوك هما حبات السكر ثاني لازم نهودوهم باش يذوبون. درت هنا ملعقة كبيرة من الفانيليا، تقدروا تستغناو عليها لانه الكاكاو راح يستان يعني هو اللي راح يغلب الذوق تاع la vanille. وهنا البنات عندنا 4 ملاعق مملوءة جيدا من النشا. البنات السكر glacé 3 مغارف والمايزينا 4 مغارف، دات لي حوالي كاس ناقص هذيك الشويه اللي بقات لي. Voilà، نخلطوهم مليح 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 مليح. هنا راح نضيف ملعقة كبيرة من كاكاو بني. دائما في les sablés ولا في les gâteaux استعملوا كاكاو نوعية مليحة، قد ما تكون النوعية تاعو مليحة وبنينه يجيكم الصابلي تاعكم شباب، ما يجيش هذاك الصابلي المر. وكاين déjà واحد الكاكاو اللي هو ثاني كيشقق يعني la pâte، والله العظيم. شوفوا البنات استعملوا هذاك الكاكاو اللي يجي la couleur تاعو كلير وريحته يعني تجي ريحه الشوكولا. كي تروحي تشري ثم كي عاد مول الحانوت تشمي وشري، عجبك شري، ما عجبكش ما تشريش. L'essentiel البنات نعاود هنا نزيد نخلط جيدا جيدا. من بعد كي نحطوا ال batteur ونبداو نضيفوا في الفرينة، لازم نفوتوهم في الصفايه كامل النواشف تاعنا. شوفوا شنو نلقاو فيها البنات. المهم راح نضيف كذلك ملعقة صغيرة نصف تاعها من خميره الحلويات، ونكمل نجمع la pâte تاعي حتى نتحصل على عجينه تكون طرية. La levure البنات كي تحلوها احنا à chaque fois رانا نخدمو، يعني دي منها ملعقة صغيرة وغلقيها جيدا، la prochaine fois زيدي خدمي بها. شوفوا la pâte كيفاش تجي، surtout la pâte تاع الكاكاو ما لازمش تيبسوها، لازم تكون طرية كيما راكم تشوفوا. نديرها في الفريجيدير ونجو نخدمو مع بعض la crème تاعنا. عندي هنايا 100 غرام تاع زبدة وعندي 100 غرام تاع الفوندون. طلعوهم مليح مليح مليح. ال fondant هذا البنات اللي يديروه في الميلفوي يجي يعني هذاك الابيض اللي يجي من الفوق، تقدروا تستغناو عليه وتستعملوا 100 غرام تاع sucre glace. انا يعني à chaque fois ندير لكم كريمة جديدة، pâte sablée جديده، يعني حلوة جديده، بريسيج جديد، فهمتوني؟ يعني باش ما تكرهوش. l'essentiel البنات نطلعوهم مليح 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 حتى يولي المزيج تاعنا ابيض. كي نكملوا نديروا لهم عطر الكراميل، تقدروا تستغناو عليه وتخلوا يعني la crème تاعنا كيما هكا. شوفوا تجي بيضة، تجي خفيفه، تجي بزاف بزاف بنينه par rapport على la crème au beurre اللي نديروا لها sucre glace. المهم حبيباتي بهذه الطريقة راح نكمل ونروحوا مباشرة la pâte تاع صابلي تاعنا بعد ما كانت ارتاحت. حاجة مهمه، الكيس بلاستيكي دائما انا ما نستغناش عليه، راح نفتح فيه la pâte باش تجي la pâte تاعي من هكا من الفوق من الساق، يعني ما تجينيش خاسره، ما تجينيش مشقة، تجي رطبه. voilà la pâte تاع الصابلي شوفوا كي تكون طرية ومخدومه مليح، يعني ما راحش تغبنك. نفتحوا la pâte تاعنا ماشي رقيقه بزاف، en même temps ماشي غليظة بزاف، ونجيبوا ال moule تاعنا ونبداو نطبعوا directement، نديروهم في le plateau. وهنايا تقدري تستعملي اي moule يكون عندك، انا درت لكم هنا شحال من تزيين وانتم خيروا واش تبغوا. surtout البنات اللي يبغوا يخدموا ال mélange، يعني ها pâte وحده ديري شحال من موديل. المهم حبيباتي درتهم هنايا خليتهم يطيبوا، من بعد ما كانوا طابوا نشعلوا لهم فقط من الاسفل. درت la crème، شوفوا كيفاش جا، يعني ما تغير الشكل تاعو، ما خسر ما حتى حاجة، ما تشقق لنا، ما طاح لنا، ما حتى حاجة. درت هذيك la crème au beurre، وفي الوسط البنات درت ال crunchy. من بعد هذاك الشكل الدائري ثاني درت la crème au beurre. شوفوا la pâte تاعنا تاع الصابلي تجي هشيشه. الموديل الثاني درت كذلك la crème au beurre، لكن ما درتلاش ال crunchy، درت له كراميل ولا نيسلي ولا كابريس. يعني حاولوا انكم ديروا الاذواق نتوما واش يكون عندكم، حاولوا انكم تبدلوا. voilà انا هنا استعملت كابريس normalement. voilà هنا حبيباتي من بعد بديت نلصق حبه مع حبه ونقلعوا هذوك الزوائد باش la pâte يعني الصابلي تاعنا كي نقلاصوه ما يغبناش وتجي la finition تاعو مليحة. درتها في فريجيدير يبرد. وهنايا كانت عندي chocolat au lait، كذلك نحتاجو هنا مكسرات. هنا هذاك الجوز درت له ال nacré الاصفر، عندي هنا نحتاجو pistache، نحتاجو الورد، ونحتاجو لوز و noix de cajou. voilà هنا البنات التزيين يبقى حسب الطلبيه. عندنا كذلك هذا ال moule تاع المروحة، راح ندير فيه هذوك المروحات نعمرهم، ومن بعد هنا مباشرة نبدا نكلاصي. شوفوا البنات الشوكولا تاعي كي ذوبتها على حمام مائي درت 300 غرام، زدت لها زوج مغارف تاع الزيت. هنا البنات الشوكولا خلوها تذوب على حمام مائي والنار ناقصه، ما تخلطوهاش بزاف باش تبقى لها هذيك la brillance. يعني هذه الطريقة dernièrement بديت نخدم كيما هكا، بدات يعني تجيني الشوكولا تاعي، شوفوا كيفاش جات brillée. شوفوا البنات ما شاء الله. المهم حبيباتي هنايا جبت هذاك ال nacré باش ندير هذوك les taches، تقدروا ديروهم بال brosse à dents، تقدروا ديروهم بال pinceau، يعني واش يكون عندك. هنايا حبات تاع الجوز كذلك كنت درت لهم داك ال nacré ونحطوها في الوسط بهذه الطريقة، يعني تزيين تاع حاجة ما شاء الله. هذا النوع الاول. النوع الثاني نسحقوا فيه هذو المروحات، عمرتهم وخليتهم ينشفوا، لازم نخلوهم في ال congélateur باش نقدروا نديمولوهم. هنا ثاني زدت كلاصيت الثاني وجبت هذوك المروحات بعد ما كانوا نشفوا، نديروا هكا بصبعنا شوية تاع شوكولا باش نقدروا نلصقوا فيها هذيك المروحة. المكسرات كيفاش نلصقوهم؟ ديروا شوية تاع شوكولا فيهم وبداو تلصقوا، يعني الطريقة بزاف بزاف سهلة، كي تكوني تخدمي فيها يعني تجيك الخدمة تاعها beaucoup plus سهلة، même تفهميها مليح. المكسرات يعني حسب واش تكون عندك la commande، لازم تتفاهمي مع la cliente قبل. البنات هذو les modèles تاع المكسرات حسبته 9000، والنوع الثاني يعني تاع اللي كانت فيه غير حبه تاع الجوز حسبته 8000، لانه راه فيه بزاف مكسرات و farci من الداخل، la crème au beurre تاع الفوندون، يعني سما 9000 تجي مع حسابه. surtout البنات كي يكونوا الحبات قلال زعما الله غالب ما تقدريش تحس به prix ناقص، لانك ما راحش تطيحي في حسابك. وعلى بالنا بلي لوازم الحلويات راهم بزاف بزاف نار، الانسان ما لازمش يكون يعني الله يدي اكثر من حقه. en même temps لازم ال client ولا la cliente تفهم انه الله غالب الكاطو راه فيه التعب وصوالحو راهم بزاف بزاف غاليين. المهم حبيباتي من بعد كينا كملت التزيين بهذه الطريقة. والشكل الثاني درت له مروحة، والشكل الثالث plutôt درت له مروحة، يعني اللي ما تبغيش دير مكسرات بزاف تقدري ديري حبه تاع الجوز. وانا حبيباتي لحقنا لنهاية la vidéo. وصفتنا تاع نهار اليوم راهم واجدين امامكم، شوفوا كيفاش جاو ما شاء الله، vraiment روعه روعه روعه، وجاو بزاف بزاف بنان، يذوب في الفم يعني، والتزيين يشهي. ما راحش نكوبي la vidéo حتى نقسم معكم حبه وتشوفوا القوام تاعها، هكا نشهيكم وتنوضوا ديروها. المهم حبيباتي نتلاقاو في فيديو اخر، وصفه جديدة، روتين جديد، طلبية جديدة. ما تنساوش تبارطاجوا la vidéo مع كامل اصدقائكم اللي تهم الفائدة. تهلاو في رواحكم، سلام.